الرعاية الاجتماعية والذلة الموجودة. هاي الحمامات مال دار الرعاية الاجتماعية، هاي الحمامات شايفينها؟ هاي الحمامات. هسه انتم اعضاء البرلمان واعضاء مجلس محافظة البصرة ترضون هاي حماماتكم؟ زين انتم ما عندكم قرايب معوقين؟ ما عندكم ناس معوقين؟ ما صايرة ترى هاي، والله ما صايرة. شوف هاي الحمامات بهذا المستوى. هسه رضينا ما يخالف، حمامات وسخة وسخة ما يخالف، هاي كل حمامات المسؤولين وكل حمامات العراق وسخة ما ادري ليش. بس هاي الذلة الموجودة هاي العالم. معقولة؟ والله ما عندنا كرم. ترضون هيك؟ ترضون نسائكم قاعدة بهالوضع هذا؟ ليش هيك؟ هاي الكهرباء مال الدائرة، هاي الكهرباء مال والكهرباء طقت بالمناسبة، الكهرباء ما موجودة مال دائرة الرعاية الاجتماعية. مصطفى.